يا معليش يا خو، هذيك l'électricité داروها لكم باش تولوا تخدموا بالطاقة الشمسيه. La faute في الشعب يا خو، الشعب الجزائري هو اللي راهو. طاقة البيئه، طاقة نظيفة البيئة وطاقة الرياح، ايه. الدولة راهي تخدم باش دير لكم الطاقة المتجدده، هذه راهي كاينه في العالم. على بالي. الجزائر على بالي. راهي متبعة le chemin تاع انا ما بقاتش، ان شاء الله كاع نخرجوا نخلوها كاع فماك، ما بقاتش انا. تهدر الحبس، دير جامع. علاش تحرقوا من البلاد؟ البلاد تروح في الليل يديروا لك les calmants ولا ما يقول لك ما كاش. لا، راني في الحرب. La faute فيكم يا خو، la faute في الشعب يا خو. انا نعطيك رايي، ما نقدرش نقول لك على الشعب كامل. لا لا، الدولة مليحه، الشعب اللي يعني يا خو. الدولة مسكينه هي تخدم يا خو، بصح لقات شعب ما يخدمش. بارك الله فيك. نقول لك علاه la faute في الشعب. La faute في الشعب يخاف، يقول لك تخطي راسي ما نقدمش، راك فاهمني؟ آيا كون يخرج 40 مليون جزيري كامل من الشرق للغرب، من الشمال للجنوب، كلمة واحدة يسقط النظام، تتغير الحكومه. ماشي question الشعب دوكا يدلوا فينا هكايا. الشعب مسكين، تبعني، الشعب دوكا، دقيقه، الشعب دوكا لو كان يخرج والله ما يقول لهم يسقط النظام، يقول لهم اعطونا الماء برك يا الشعب. اليوم لو كان يخرج يقول لهم اعطونا l'électricité. الشعب مش حاب يطيح النظام، حاب يشرب برك، فاهم؟ شعب حاب بنوات كيما الناس، شعب حاب يعيش بقدره، ما حاب يطيح النظام. خلاص دخلوه في واحد. اخويا اش غنقول؟ دخلوه في واحد الدوامه، ما كيف نفهمها لك، خلاص. صح، اصبر ن poser les questions باش ندوزو كلمه. شوف. كيف اخويا؟ انت ك jeune algérien، شحال في عمرك؟ عندي 22. صح، ك jeune algérien de 22، ك jeune algérien de 22، علاش راك حايب تحرق؟ انا حاب مستقبل شباب، حاب حرية التعبير، حاب استقلالية القضاء، حاب نعيش في دولة الحق والقانون، حاب كلش. صح، وش هو خاصك في الجزائر؟ حاب في الجزائر خاصني رزق، خاصني مال، خاصني matériel، خاصني مشروع نديرو، خاصني بزاف صوالح ما نقدرش نحققهم في الجزائر. علاه ما تقدرش تحققهم؟ ما كاش، نخدم ب 100,000 ولا 200,000، نروح نحفف راسي بك ولا حياتي ب 50,000، تبقى لي 50,000، ما نبغي نشرب حاجة باردة، ما نبغي ندور، ما نبغي نحوس، ما والو. اخويا ربي معك، ان شاء الله ربي يفرج. صحيح. نفسي صح. كيف يقول؟ بعد يقول لك توما المخزن، المغرب الجزائر. السيد مسكين، ها jeune algérien كاره حياته، على بالو بلي ما كاش، ما فيهاش. اش قلت لكم انا خاوتي العفسه، انا كيقول لي رائد انت واش درت؟ انا ما درت والو يا اخو، انا نكذبش عليك، انا ما نطيحلكش مقود، انا ما نطيحلكش انا، والحمد لله على كل حال. وشنو كي تقول لي رائد واش تبدل في حياتك ملي خرجت من الجزائر؟ ولا عندي l'espoir يا اخو، ولا عندي الامل. même كي تكون مقوده عليا هنايا، تكون مغلوقه كاع، تكون مغلوقه بك راك كلب انت تلقاني عايش. بصح في البلاد يا خو تحس باللي شغل c'est bon، نهار واحد ويتعاود، شغل راك عايش زياده، شغل راك عايش باش تعيش والسلام عليكم، ما عندك aucun objectif في حياتك. même هذاك الانسان اللي قرا وكذا، à certain moment يخلصوا له هذوك les envies، يولي يحوس على الحقوق، وراه ادى الواجبات، وراه قرا، تعب، كان مواطن صالح، كان انسان انتيك، ما دارش المشاكل. فكي يخلص هذاك الوقت يولي واش يدير؟ يولي يحوس على الحقوق. بعد اديت الواجبات اعطوا لي الحقوق. من بعد كي يولي في الحقوق يتصدم، تما اللي تجي الصدمه، تفهم بان ما عندكش حقوق، لازم تادي غير الواجبات. عندما تطالب بالحقوق تولي حركي، عندما تطالب بالحقوق تولي ايادي خارجيه، عندما تطالب بالحقوق تولي مخزني، فاهم؟ يعني t'as pas le droit، انك لازم تادي واجباتك وتغلق فمك. هذه هي البلاد. يا روح، انا حنطلعك، قول لي الخير اللي راه كاين. انا ماذا بيا يا شوف هذا علاش طالع، طالع بس سينياليني يا اخو، علاش؟ فهمتي يا؟ لا ما سينياليش، السلام عليكم، على ما سينياليش. واش راك حاب يا؟ يا خويا بغي نقول لك انت ما تروح دير vacances، ما تروح تحوس، ما تروح مقابل الجزائر وقاعد تتبع في العياشه هذو، روح حوس شوية في اوروبا. رباني مالك مالك، الناس يتحوس في vacances. ما جاكش الحمان في داركم؟ ما عندكش سخانه في دارك؟ روح. عندي، صح، نقدر نهضر معاك معليش. ولا كاع مقابل الجزائر ودير العياشه هذو، دير عليهم، روح حوس انا اختك. نقدر نهضر معليش، نهضر. هذا راك في الاخر تاعك. عندي climatiseur الحمد لله، ما عنديش دراهم باش نجوز vacances، انا فقير يا اخو الحمد لله. انت فقير في الجزائر وفقير في اوروبا، وين تولي غني انت؟ غني بالقناعه، انا غني بالقناعه. وين تولي غني؟ غني بالقناعه ديالي، انا انسان قنوع يا والحمد لله. على دير affaires باش تولي غني، روح خدم على روحك، دير les affaires، الناس راهي طير. كش ما يبان لك تفكرني يا هكذا. انت مركتها قاعد العام حمى، الصيف مشتى، ربيع، مقابل الجزائر، مقابل العياشه. اختيك ما ساعدني، نعطيك نصيحة اختيك فوق. صحيح خو، ربي يحفظك، ميرسي عليك. يا رأس يا سهلا خويا، شوف راه توما دقيقة بك، دقيقة دقيقه. شوف، انا باكي يطلع عندي واحد يقول لي روح دير، روح كذا. يا ربكم، الناس يقول لكم نلعبوا يلعبوا جولات، او يقول لك كبس لي، اعطي لي ورده، اضرب في ال double. راهم متضاربين على ورده. انا تلقاني فاتح live. ما نحوس لا على جولات لا على دراهم. نفتح live ماشي باش نمثل الشعب ولا نهضر باسم الشعب، نهضر بروحي، نهضر باسمي انا. عجبتك اللهم بارك، ما عجبتكش انا نقولها لك بلوكيني. كاين حل في الدنيا هذه، ما تزيدش تشوف رائد الى ان يرث الله الارض. هذا الانسان ما يعجبكش ولا هذا الانسان ما حركي عجبكش تشوفه ال live وخرج. بلوكيني، ماشي يخرج بلوكيني. انت انسان تطلع عندي علاه ما ديرش هادي، ياك انت داير خلاص خويا الحمد لله. تقول لي علاش ما تروحش تجوز vacances؟ ما عنديش دراهم. تسمى نقول لك ما عنديش دراهم، راني مريح في الدار الحمد لله. نهار يولي عندي دراهم وكذا ما تكسرش كاع راسك، ماشي حتى تقول لي دير وكذا. فاهم يا خو؟ تسمى الانسان il faut pas تدخلوا في حياة الانسان، parce que انا ما لا عنديش لا، الانسان ما problème. يدخلش، صح. دقيقة يا خو، دقيقة يا خو. انا كي تقول لي علاش ما تروحش، انا نجاوبك ما عنديش complexé، انا ما عنديش complexe، ما عنديش، فاهم خو؟ ما عنديش، راني مريح. كما جيتش طبطبت لك في الدار قلت لك ديني vacances ولا روح مع اختك ولا راني مريح، جينيتكش خويا. السلام عليكم، تفضل. سلام رائد. شوف رائد اخويا، الحرية كاينه، الحرية في الجزائر. يكذب عليك كاذب يقول لك ما كاينش. وشنو هي احنا الحرية؟ الشعب، اسمح لي، احنا الشعب. اصبرين ديطايو بالعقل. حرية واش؟ تفضل. حرية واش؟ حرية واش؟ قصدي تاع اللي في راسك كاينه. وشنو هي؟ وشنو هي حرية؟ هما الحرية يدوروا عليها، كما نقولوا، كيجي واحد يخرج مع اختو عادي، فهمتني؟ تجي اختو تدخلو، دخل راجل للدار، فهمتني؟ هذه هي الحرية نعرفها انا. تسمى انت الحرية بالنسبة لك تسمى يجي مع اختي تجيب صاحبها للدار، هذه هي الحرية بالنسبة لك؟ هذه هي الحريه، ايه. تسمى انت حاب اختي نجي هكا للدار ولا هو طولتي، هذه هي الحرية لك حاب. هي كما يقول لك المراة ما يعودش تحكم فيها، فهمت؟ المراة déjà دوكا الحريه، اسمح لي، في السياسه. اصبر دقيقه. المراة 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 واش كيفاش تحكم فيها؟ ما فهمش. المراة كيفاش باش تحكم فيها ولا ما نحكم فيها هي. كيفاش تحكم فيها؟ كما نقولوا المراة كيفاش تسمى؟ قول لها كلشي اروح. لا تعيش، انما وشي حوايج. ماشي مرتك يا اخو، مرتك تتفاهم معاها ماشي تحكم فيها يا اخو. ما تقدرش تحكم في المراة، على بالك؟ المراة تديك وتجيبك وما تحكمش فيها. المليحه تكون عندك مفاهمه مع مرتك يا اخو، تكون متفاهم مع مرتك، تكون متفاهم مع اختك. parce que علاش؟ اختك كي تكون تقادرك ما ديرش عفايس موراك، مرتك كي تكون تقادرك ما ديرش عفايس موراك. انت هذوك هذيك تاع تحكم. الخوف يا اخو، الخوف ماشي مليح. كي تكون تخاف منك مرتك ولا تكون تخاف منك اختك ماشي مليحة. مليحة تكون تحبك وتقدرك، عطيت لك قيمة. parce que علاش؟ ما كي تكون انت الخوف هاك ما كاشك، انت كي ما يكونش الخوف تقدر دير واش تحب، parce que انت ما كاشك. بصح كي تكون تحبك وكي تكون تقدرك، كاين ولا ما كاش كاينه، دير لك الوجه، شايف؟ وتخمم على خوها وتخمم على وليدها وتخمم على راجلها. هذه هي المراة يا اخو. المراة باش تقولي نحكم فيها ما تقدرش، ما كاش مراة تقدر تحكم فيها في الدنيا، parce que واش رافدين في راسهم، الخبث اللي كاين في دماغهم ما تقدرش. بصح كي تحبك المراة تقادرك يا فاهم؟ باش تقولي نحكم فيها هذه ما كاش. انت دوكا تيك اختك انت ولا سيدي تروح تسهر اختك، انت تروح تسهر في ديسكوتيك في كباري، انت تجي دوكا تيك تحكم اختك تلقاها سهره في كباري، تحكمها تعطيها طريحه تاع كلاب. نطير لها راس. هكذا صح، تديها ضربه، تروح تشكي بك. كي تروح تشكي بك يحاسبوك ولا ما يحاسبوكش؟ يحاسبوك بصح تخرج. كيفاش تخرج؟ كيفاش تخرج؟ عباك باللي لو كان تروح تشكي بك اختك تضربها زعما ودير لها زعما كاش حاجة هكا تنحي لها عينها، تروح تشكي بك اختك يقتلوك بالضرب تما هاتيك في ال commissariat باين، ويزيدوا يدوك الحبس يا اخو. مرتك شت مرتك اللي مزوج بها لو كانت تضربك وكان تضربها تشكي بك يدخلوك للحبس. إيه ماكش متزوج، باين باللي ماكش مزوج من الهضرة ديالك، باين. خاطر كانك مزوج والله ما تهضر هكذا يا اخو. لا اسمح لي، انا درك في فاميليا. راك مع واحد مزوج ومطلق 70 خطره. البارح بك طلقت، والله البارح بك طلقت المراة، البارح طلقت. عندك حق، كانش تحط شنيفك فوق. قلت لك شوف، انا واش نعرف الحرية؟ كاينه حرية في السياسة، صح هذه. حرية التعبير كي تكون عندك، باش ما عندها حرية التعبير كي تكون عندك صحافة ديالنا واليوم تهضر على المروك تهضر على الجزائر، هذيك هي الصحافة، هذيك هي الحرية. نهار تشوف تلفزيون جزائري par exemple، كانت صرات واحد العفسه، تبعني bien اسماعيل، كان صرات واحد العفسه، les Algériens كان عندهم مشكل تاع passeport، فوين؟ في اسبانيا. الصحافة الاسبانية هضرت عليه، الصحافة المكتوبه، الصحافة المرئيه، الاذاعه، كاع هضروا على هذا المشكل بلي كاين des Algériens راهم في اسبانيا حراقين والسفاره ديالهم ما راهاش تعطينهم في الكوارت، وراهم يجوا يباتوا قدام السفارات باش يدوا كوارت. هذه الصحافة الاسبانية هضرت عليها. انت تشعل تلفزيون normalement تستنى انك تشوف حاجة تحكيها الجزائر، هو لا لا، واش تلقاه؟ يحكي لي على المروك، فاهم؟ المغربي داو له دارو، المغربي سرقوه. ما تضحكش يا اخي، نحكي معاك صح. دوك تسمى دوك هنا وين تولي ما كاش منطق يا اخو، دوك هنا وين راسك يحبس. كيفاش انت يعني نحكي معاك على البلاد تحكي لي على المغرب؟ انا اغلبية les discussions ديالي وندخلوهم مغرب مغرب مغرب، ماشي انا، parce que الناس يدخلوني في واحد العفسة اللي اسمها المغرب، يبدا يهضر لي على المروك. المروك عندهم، المروك داروا، المروك يتناك خو، هو بلادو ربي يسهل عليه. انت تحكي لي على السيد هو عايش في بلادو، هو مغربي وانا جزائري. انا كي نعطيك، انا كي كنت ندير les comparaisons بين الجزائر والمغرب، سكارة في هاد العباد الحابسين باش نبين له يا ودي بلي انتم راكم غير تخرطوا على الكذاب، هذا ما كان. المهم حرية التعبير، صحافة الجزائريه، عندك صحافة مستقلة؟ وقت الحالي ما كانش. كيما كان الصحافة مستقله، كيفاش حاب تكون حرية التعبير؟ روح تفضل كمل. صح، ما كاش ما عندك صحافة مستقله، كيفاش حاب تكون عندك حرية التعبير؟ اسمح لي دركا، شوف انا راني كيما ننظر فيك صح غيور على بلادك. ودي مقبل. انا المخزن. اسمح لي، دركا نجيك رياضي، اصبر برك. دركا كيما نقولوا، دركا شوف اي واحد مثلا يدخل ما يعرفكش، فهمتني؟ يخزرك يقول لك السيد هذا باين داير باعثينه مخزن، باين هذا. اي بصح هذا هو الجهل يا اخو، هذا هو الجهل. اشوف، هذا هو الجهل برمتي عينيه. انت دوكا تيك انسان جزائري ما تعرفنيش، جيت لقيتني فاتح live، انت يا ما طلعتش قصرت معايا وما حكمت عليا، انت من تحت بديت تكتب لي المخزن عم مخلصينك اشاعة. يا اخو مانيش نكذب، راهم فيديوهات كاينين. دركا فهمتك، دركا راني فاهم المقصود تاعك، فهمتني؟ وفهمتك وفي راسك واش كاين، فهمت؟ انت دركا على البلاد، فهمت؟ كما نقولوا غيور على بلادك، انما وش كما قلت لك الصحافة على بالي ما كانش مستقلة تاعهم، بصح وش كما راني ننظر فيها انا، الحل المشكل الوحيد هو المغرب، فهمتني؟ الصحافة قادرة، شوف صحافة قادرة تصور لك، قادرة تدير لك هاي مشاكل وهاي هذه، فهمتني؟ بصح وش كاين البلد الجار يستشفى فيك، فهمت ولا لا؟ تسمى انت في بالك ما نهضرش على مشاكلي parce que كاين اخر منا راه يستشفى فيا، في بالك normal انت؟ درك الرائد كما نقول لك، شوف حنا ناقصه الشعب ناقص ثقافة، ما يعرفش مثلا يلقى مشكل، ما يعرفش يتحاور بالثقافة تاعو، فهمتني؟ يعرف غير الفساد. تسمى ماشي مربيين احنا، حاب تقول احنا ماشي مربيين؟ كاين شعب مربي وكاين شعب مش مربي. صح، هذه عجبتني فيها. كاين شعب مربي. درك انا لقيت حاجة مثلا رحت المستشفى ولا ذي، علاه نكسر المستشفى؟ علاه ندير مشاكل؟ علاه نضرب الطبه ولا المهم حبيبي خلينا باش نجوزو كلمة العباد معنا بزاف ناس. صح دقيقة يلا. السلام عليكم. دقيقة حبيبي، نبدا من الفوق ونجي هابط. لوك ديزاد، روح لوك. السلام عليكم. واش خويا؟ خويا راك لاباس bien؟ الحمد لله، وانت؟ الحمد لله. انا حبيت غير تفهمني واش هو بالنسبة لك انت الحريه، حرية en quelques mots برك، واش هو، كيفاش تشوف الحريه، c'est quoi؟ يا خو c'est moi qui pose les questions، اذا حبيت يا خو je te pose une question تريبوندي لي، ما طلعتش بس je suis pas un journaliste normalement. لا لا، ال sujet ديالي هذا هو la liberté، هو اللي كان يهضر عليها. انا كنت نحكي على liberté d'expression برك، انا ما كنتش نحكي على liberté généralement، كنت نحكي على liberté d'expression ولا liberté تاع les médias، تاع liberté تاع انا pour moi liberté تاع les médias، كي يكون صاري مشكل في البلاد تلقى les médias يهضروا عليه، نقطة الى السطر. معليش، on reste dans le sujet اللي بغيت انت، la liberté d'expression. Non, le sujet, c'est les clandestins qui traversent la Méditerranée tous les jours sans que ما تكون كاينه حرب في الجزائر. Il n'y a pas une guerre en Algérie. Donc quand tu vois qu'il y a 4000 clandestins qui sont arrivés en France ولا en Europe en général، كيفاش تبان لك انت؟ انت دير 3 خطرات بفرنسا، انت يا دير 3 خطرات بفرنسا وغير 7 خطرات باسبانيا، 2381741 كيلومتر. عباك بلي Guardia Civil ولا police nationale تاع اسبانيا كي يشوفك انت جزائري جاي لعندهم هكا بالالاف، قال لي what is happening in Algeria؟ واش راهو صاري؟ قال لي are you in war؟ عم بالهم رانا في حرب الحاج. D'accord، بصح c'est un fléau mondial هذا، ماهيش غير les Algériens. Non, c'est pas un fléau mondial، non non حبيبي، هما كي يحرقوا le seul، شوف كي يحرقوا بال passeport ديالهم الاسباني ولا كي، non c'est pas ses moyens، non non non، je m'excuse، c'est le passeport. انت ال passeport ديالك مكلاسي مع افغانستان. انت لو كان t'avais un passeport كبير، l'Algérien يخرج بقدره، يروح يحرق في الاسترالي، يروح يحرق في الامريكان، يروح يخدم، يروح بال passeport، ماشي يروح في بوطي بينه وبين الماء 10 10 سنتيمتر. معليش، c'est dû à quoi que Justement, c'est quoi l'Algérien؟ انا je sais très bien ça. انت à ton avis علاش كاين 4000 personnes خرجوا من الجزائر البارح للبارح؟ علاش؟ علاش؟ Ça c'est، انا قلت لك c'est un fléau، واحد ما يقدر يقول لك علاش. Ça c'est des problèmes Donc انت في راسك tu peux pas dire علاش ما عندكش هكذايا وجهه نظر ولا؟ Si, je peux dire des choses, mais ça ne veut pas dire que c'est la vérité. كل واحد il va dire des choses. Mais Non, est-ce que c'est la ben, ça, vérité ou pas؟ est-ce que tu me crois؟ Parce que je suis un ancien clandestin et je le suis toujours. Est-ce que انت تامني لو كان نقول لك c'est quoi le truc اللي خلانا نحرقوا؟ راني عارف à peu près، انا je travaille dans le social، je travaille dans le social. Donc l'Algérien اليوم بالثروات اللي كاين في البلاد، normalement il reste في بلادو، ما يحرقش من بلادو. لا، pas forcément. Parce que عندنا tous les moyens. Si, اسمح لي، عندنا tous les moyens، عندنا tous les moyens باش نبنيو بلاد. Donc عارف، couper المايكرو. عندنا tous les moyens باش تبني بلاد forte. كيفاش انت يا الاسباني، انت عندك triple ولا ما باليش 20 خطره واش عنده في بلادو، وهو يخدم بلادو وانت تحرق الاسبانيا، راك فاهم؟ شغل c'est anormal. pétrole، gaz، عندك ثروات ما تخلصش. الشعب اليوم راه يهضر على الماء، على بنوات، على الماكله، فاهم؟ انت ما عندكش، بالك عايش في اوروبا، ما عندكش هاد المشاكل. Tu sais que انت تخدم une journée من 8 ل 4 تاع العشيه، يدي 3 اورو، يدي 80000، 80000 عباك شحال يدير paquet Marlboro في البلاد؟ 70000. Donc ال pouvoir d'achat في البلاد راب complètement. Donc اليوم الشباب هذاك، surtout بكري كانت بالك واحد الفئة من الشعب اللي يتحرق، اليوم ولاو يحرقوا en famille، ولاو يحرقوا بالدراري. انا تلاقيت des femmes enceintes حارقين، تلاقيت des nouveau-nés، دراري في عمرو 3 mois جايبين حراك، راك فاهم؟ Donc ما تجيش تقول لي اليوم non، c'est un fait mondial. Non صاحبي، c'est différent. الناس كي تحرق تحرق بال passeport ديالها، ب le diplôme ديالها. الفرنسي par exemple يروح ب le diplôme ديالو، même يحرق يحرق بال passeport، ما راحش راكب بوطي. اباك كي تركب الماء تولي ما تخاف من والو. اباك انا بلي ملي حرقت ما وليتش normal، وليت ندور في الظلمة normal وحدي. بكري كنت نخاف هكا ندور، دوكا ال10 تاع الليل تلقاني في الغابة ندور، خلاص، parce que شغل هذاك le choc تاع الاخر تنحى لي من راسي، فهمتني؟ صح، on va انت تعطينا الفكره، puisque انت راك قلت ancien حراق، اعطينا الفكرة كيفاش كان un jeune comme toi تجيه الفكرة يحرق. صح، دوك نفهمك. انت شوف، pour un jeune اللي قرا par exemple، انا قريت، j'ai eu un accident، قعدت ندور. كاين l'Algérien، نهضروا على اللي normal ومن بعد نهضروا عليه. الانسان اللي normal في l'Algérie يؤدي الواجبات ديالو. كيقول لك انت واش عطيت للجزائر؟ الجزائر بواش انت ملزم تعطيها؟ تعطيها انك تكون مواطن صالح وموهوب، تكون انسان athlète، ولا تكون انسان يقرا، يحترم القانون، لا يخالف القانون، انسان ذو شهادات، راك فاهم، diplômé. انت كي تادي هذه الواجبات يلحق واحد ال niveau وين تولي تسحق الحقوق ديالك. انا قريت، من حقي انني نخدم. انا قريت ودرت وعندي niveau كبير، نخدم من ال niveau ديالي. انا قريت، ماشي واحد يجي يخدم بالمعرفة وانا ما نخدمش. انا قريت، نلقى خدمه. انت الدولة مفروض عليها انها توفر les investissements للشباب باش انا كي نتخرج نلقى وين نخدم، راك فاهم؟ انا يا دوكا قريت، من بعد نلقى شهادة الدبلوم ديالي نعلقه في الحيط، راك فاهم، ونقعد ندور، ولا je serai obligé انني نخدم في خدمة لا تليق بقرايتي. انا قريت زعما نقولوا قيس ingénieur ولا ما على باليش انا عفسه كبيره، بعد لازم ندي خدمه، parce que علاش؟ لازم نعيش، لازم ناكل. Donc واش لازم نولي ندي خدمة تاع 3 ملايين، 4 ملايين، ويقعدوا ليامات يجوزوا وانا قاعد نبكي على قرايتي اللي قريتها، راك فاهم؟ وهذه انا يا j'ai eu un accident، انا j'ai eu un bac 366، طلعت la fac، قريت 2 ans، j'ai eu un accident، وليت ما نمشيش. انايا زدت قريت عام ولا عامين ومن بعد j'ai pas pu، parce que علاش؟ La fac ما كانش، elle est pas accessible les gens اللي عندهم mobilité réduite، راك فاهم؟ البلاد ما فيهاش transport انا باش نمشي، البلاد ما فيهاش انا باش نخرج برا، ما فيهاش كيفاش نخدم، راك فاهم؟ Donc هاو راح، خلينا من المهم، راك تسمع فيا يا خو؟ راني نسمع فيك خويا. Donc البلاد انا comme انسان de mobilité réduite، كي نخرج ب fauteuil roulant طريق برا ما كاش كيفاش نمشي. انا كانسان mobilité réduite نحب نديبلاسي البلاصه، transport ما كاش. انا نحب نخدم، نروح بالديبلوم ديالي، soit ما نلقاش الخدمه، soit ما نلقاش كيفاش ندخل وما يخدموش. C'est rare les gens اللي عندهم handicap وخدامين في البلاد، راك فاهم؟ وخلي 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 قطاع الصحة تروح تغاليري بالعفايس، بالدواوات اللي تسحقهم. انا خطر عطاو لي بريغابالين اللي راهم يقولوا لك الصاروخ، هذاك الصاروخ درت 24 pharmaciens. عندي des douleurs neuropathiques. Les douleurs neuropathiques، c'est كي يتقاسوا لك les nerfs، la moelle épinière، يقولوا عندك شغل des douleurs وهميه، شغل انت هاي لك رجلك توشيها ما تحش، mais تحس ال courant داخل وتحرقك. هادوك حوست 24 pharmaciens ما لقيتش. باش انت ب carte handicap وتروح ليه ب l'ordonnance réglo مسينيا من عند بروفيسور ومنا وبال tampon وكذا، كلش réglo. 24 pharmaciens ما لقيتش. خرجت برا شريتها. كي ما لقيتش كاع واش ندير، رحت لواد رمان، السلام عليكم يا عطى لنا، عطى لي باطا سيدي. Donc انت هنا تفهم بلي بلاد ماشي منظمه. انا بكري كنت داير la faute غير في الدوله، mais ظهرت la faute في الشعب ثاني. الشعب هذا علاش ولا هكذا؟ ضحية تاع انظمة جالسة عليه. شعب l'Algérien اليوم ولا مثال لقلة التربيه، حاشا اللي ما يستاهلش، راك فاهم؟ انت اليوم l'Algérien ولا مثال للسراق professionnel. شكون اللي يهضر؟ الصحافة الانجليزية داروا روبورتاج، اغلبية شركة الهواتف تاع Apple وكل ما هو Apple كيشعل يشعل في l'Algérie. Donc يا اخو كاين واحد الانحطاط في l'Algérie، انحطاط سياسي، اخلاقي، اقتصادي، كيما حبيت. فهمت دوكا يا اخو شوية à peu près ولا ما فهمت؟ راني معاك 100%، tout ce que tu viens de dire راني je suis d'accord avec toi. عباك quelqu'un de mobilité réduite شحال يدي في البلاد؟ كان يدي 4000 دينار، كان يدي 4000 دينار اللي هي même pas 20 اورو. ما تقدرش même pas تخدم الخدمه، باش تروح تخدم ما كاش. دوك انا كي تعطي لي 4000 دينار نكيفها دخان ولا نشري تريكو؟ واش ندير بها 4000 دينار؟ كي زادوا لهم ولات مليون، مليون اللي هو même pas 50 اورو. البطال اللي داروا قانون البطاله، زعما باش يبانوا باللي حنا رانا نحبوا الشعب وكذا، عطاو لهم 1800، مليون و800. مليون و800 هو بكامل قواه العقلية والجسدية تعطي له مليون و800، والانسان المعاق اللي عنده اعاقه يعاني منها تعطي له مليون. فهنا باش تفهم باللي ما كانش حب le citoyen algérien، c'est juste شعارات باش يقولوا لك باللي رانا متهليين في الشعب، alors qu'en vrai de vrai c'est faux. فهنا تفهم باللي un problème حبيبي. المهم merci beaucoup خو، قلنا خدمه. يا خويا شوف، le problème il est profond، il est très vaste و c'est pas facile à s'en sortir. عندنا y a une mauvaise gestion تاع البلاد، عندنا شعب فاسد، دولة فاسده، كل شيء. Donc c'est un grand chantier. صح، merci beaucoup حبيبي. En tous les cas خويا نتمناو الخير وبارك الله فيك، وان شاء الله نتمنى لك الخير ان شاء الله. هاي ربي يحفظك، ميرسي. واش توكاري بلو بار؟ واش ça va شويه؟ كاهنه، اصبر شنو نشوفوا اختنا هذه كاهناك كاهنه ولا؟ يا خويا. ça va le beurre؟ واش رايك؟ والله bien خويا. واش رايك في ولاد بلادك اللي حرقوا le drapeau marocain؟ T'en penses quoi frérot؟ Ça dit quoi؟ والله j'en pense rien، tu sais mon avis، راك تعرف. Comment ça t'en penses rien؟ T'es tatoué؟ اصبر شو، beau gosse، ما شاء الله عليك. روح شوف، تكل على ربي. والله يا رايد وصلت لواحد الستاد من je sais pas. T'es né en France الولاد؟ T'es né en France؟ Non، Constantine خويا. اه، t'es un blédard انت كيما انا. اه، انا وياك. ايه، واش راح تقول لنا انت؟ شتا هذاك تاع قسنطينه اللي قالوا واش تفيلمي انت؟ روح ترخف، واش تفيلمي برب الناس ده؟ اه، c'est grave. Tourisme هذاك. اه. Tourisme. خليه يدور، خليه يصور، واش دخلك انت؟ واش دخل؟ باش تفهم باللي شعب متخلف يا اخو، رانا متخلفين يا أخو، رانا retard. اه، ماشي هكا mon frère، il est là pour visiter، انت tu es là pour l'insulter، c'est quoi le rapport؟ رانا متخلفين بزاف حبيبي، ماشي نقصر ولا، رانا متخلفين يا، رانا متخلفين بالبزاف. معكم. انا اه، c'est trop. السلام خويا زياد، السلام عليكم. معكم خير رايد، ça va؟ مزيان؟ صباح بيبي، مغربي انت العزيز؟ مغرب اخويا رايد. اليوم مانيش نطلع مغاربة يا اخواني، داير غير live غير نقول لك غير زين. حاجة وصاي، نقول لك غير حاجه. معليش، تفضل حبيبي. ربي معك اخويا و bon courage وراني نحبك. Merci merci، احبك في الله سلسو، صحيت حبيبي. لا يعاونك. خويا عمر. عمر عمر. حبيبنا، تحياتي وتحياتي للجميع، السلام عليكم. Oui. كيف دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اصبر نشوفوا هذا عمر قبل هذا ومن بعد نجيلك، روح عمر. واش راك رايد؟ من عندك حبيبي، وانت؟ والله لا ça va رايد، انا حبيت نقول لك غير كلمة واحدة رائد ونخلي جماعة تجوز عليك، فهمت؟ وتجوز تطلع معك، فهمت كيف؟ فهم قلت لك. تفضل. هذه اللي قلتها، بلاد المليون ونصف حراق، والله ما غلطت فيها وما غلطتش فيها اللي قالها، فهمني؟ سمعتني؟ يرحم بابا. أنا وين وصلنا؟ وين وصلنا؟ وين وصلنا انه نساوين بالحمل وراهم يحرقوا؟ ثم افهم باللي هذه البلاد ما بقى. وراني في l'Algérie، راني في الجزائر، نهضر. والله نهضر عادي، انا نهضر ما نخافش. والله وصلنا لواحد الوقت لا حول ولا قوة الا بالله. والله انا راني نهضر معاك درك، والله نتمنى نروح، والله نقلع وما نقعدهاش. يا اخو c'est honteux، والله c'est honteux وين رانا يا اخو، c'est honteux، لحقنا لواحد 4000. لحقنا. 4000 راهم حرقوا في سمانه برك، والله وقيلا نهارين برك، 4000 واحد راحوا. هذه مازال ما جاتش calme، هذه مازال ما جاتش ال calme. على بالك ال calme تاع الصح مازال ما لحقتش. الله لا. سمع بالك ال calme تاع الصح دوكا جاية هاد la partie fin juillet، fin juillet août، juillet août. على بالك بلي البحر يولي طابله. على بالك اذا هذه 4000 personnes غير شغل الاولى، الخرجه الاولى، على بالك شحال مازال يجي يلحقوا؟ على بالك الاسبان مخلوعين. على بالي، على بالي، يا حسرة. شانسيز كي يسموه سانشيز والله هذاك واش قال لهم؟ وقال لهم انا شفت واحد الفيديو كان يحكي، قال لهم واش صاري في الجزائر، حرب، سمعت؟ ديما شو صاري في الجزائر يا اخو سيدي. رايك. ما اخو. جولة برك، تحويسه تحويسه، كان يجي يحوس وينزل، كان يجي يهبط، كان قسما بربك. كيفاش يجي يحوس هذه؟ وعليكم السلام ورحمة الله. واش رائد العزيز، ça va لاباس bien؟ ça va bien والله، الحمد لله، وانت؟ والله لاباس الحمد لله يا رب. والله يا رائد خويا، حاب نعطيك معلومه، بالك اذا سامع بها ولا لا. البارح تريسيتي في الجزائر كامل ما كاش.